سلسلة لآلئ مجموعة من الأحاديث النبوية الشريفة، والتي اشتملت على عبارة من قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى من الكلام 4: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. فمن قال سبحان الله كتب له 20 حسنة وحطت عنه 20 سيئة. ومن قال الله أكبر فمثل ذلك. ومن قال لا إله إلا الله فمثل ذلك. ومن قال الحمد لله رب العالمين من قبل نفسه كتبت له 30 حسنة وحطت عنه 30 سيئة. صححه الألباني.